بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة الفيديو بتاعنا عند بلبن، جبنا منه الحاجات وفي حاجات كتير ما كانتش موجودة، فرع طنطا. هتشوفوا دلوقتي بقى مع بناتي هيقولوا الحاجات عجبتهم ولا لأ. اتفرجوا على الفيديو ممتع بجد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتكم وسطتها مع سماح. طيب ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة الفيديو بتاعنا مختلف، جبنا حاجات من عند بلبن وهجربها معاكم. دي كمينة الشربيني، مكوناتها رز بلبن وقشطة وبسبوسة. الايس كريم سايح علشان احنا جبناه ورحنا جبناه، هما قلنا الايس كريم ما ينفعش يتجاب دليفري عشان بيسيح. بسبوسة اهي اهي، ودي بقى المكسرات بقى. والقشطة اهي. يلا بقى ندوق ده ايس كريم الرز بلبن. طعمه حلو قوي، وكمان الرز بلبن باين فيه والقشطة. دلوقتي هندوق حتة من البسبوسة. طعمه جميل قوي، وطعم القشطة باينة فيه والسمنة البلدي. لا طعمه جميل قوي وعجبني، وتقييمه هديله 10/10، وانا كمان هديله 10/10. على فكرة كمية القشطة والبسبوسة دي كبيرة. ودي تاني حاجة معانا اسمها سلطنة ب30 جنيه. مكوناتها شرايح مانجا وعصير مانجا وايس كريم حليب وفستق. وهنفتحه بقى معاكم اهو. هما فعلا عندهم حق ان هو ما يجيبوهوش دليفري، عشان هو فعلا احنا عبال ما جبناه كان سايح. على فكرة شرايح المانجا باينة فيه جدا، وكمان الفستق. نقلبه بقى. طعمه حلو جدا، انا هديله 10/10. شايفين قطع المانجا كبيرة. طعمه حلو، وعصير المانجا باين فيه، وقطع المانجا طعمها حلو، بس الايس كريم فيه احسن منه، فانا هديله 9/10. ومعانا بقى تالت حاجة، دي القشطوطة بالكاساتا. دي من الحاجات الجديدة اللي بلبن عاملها. مكوناتها بقى قشطة ومانجا وكاساتا وشوكولاتة. يلا بقى نفتحها اهي. هنا بقى عبارة عن قشطوطة، معاها الكاسات عبارة عن مانجا وكانتالوب وشوكولاتة، بس طبعا الكاساتة ساحت. وفوق بقى هنا طبقة من الكريمة مخفوقة في السمن البلدي. الكاساتة ديت المفروض ان هي بتبقى عاملة على شكل هرمي كده، بس هي طبعا عشان الجو، عشان احنا جايبينها من هناك فكانت ساحت. دلوقتي هدوق القشطوطة لوحدها، وبعد كده هدوقها مع القشطة. طعمها حلو قوي. ندوقها بقى مع القشطة. طعمها حلو جدا، وكمان القشطة باينة وطعمها حلو. دي المانجا بقى. المانجا طعمها حلو قوي، ويعني كلهم طعمهم حلو قوي، يعني عجبني طعمهم كلهم. دي بقى الكريمة.
طعمها حلو قوي. يعني هي عجبتني كلها بصراحة، طعمها حلو، كل حاجة باينة فيها. هديها 10/10. طعم القشطوطة حلو وعجبتني قوي. ندوق بقى بالايس كريم. لا، طعم الايس كريم حلو قوي. لا، التجربة دي حلوة قوي، بس لو كان الايس كريم جامد شوية كان هيبقى طعمها احلى. انا هديها 10/10. ودي اخر حاجة في تجربتنا النهاردة. القنبلة ب40 جنيه، مكوناتها عصير فراولة وعصير مانجا وكنافة وبسبوسة وموز وفراولة. هنفتحها معاكم اهو. هنفتحها. وده هو شكله. ديت القشطة، وده عصير المانجا وعصير الفراولة وقطع المانجا والتفاح، وديت الكنافة، وده البسبوسة، وتحت الرز بلبن. هندوقهم بقى. اهو دي المانجا وده رقة الرز بلبن. طعمها حلو قوي، فاحنا هندوق بقى تاني من الكنافة. طعم الكنافة والبسبوسة حلوين قوي، وطعم عصير الفراولة حلو قوي. ندوق بقى انا من القشطة دي. لا، طعمها حلو قوي، هديها 10/10. دي البسبوسة. البسبوسة طعمها حلو قوي وباين فيها، وعصير الفراولة طعمه حلو قوي. هندوق الكنافة بقى. الكنافة طعمها حلو قوي وعجبتني. هدوق القشطة. طعمها حلو قوي. التجربة دي طعمها يعني جامد قوي، فانا هديها 10/10. طبعا كانت في حاجات كتير قوي عايزين نجربها بس مش لاقيينها متوفرة في فرع طنطا. طبعا التجارب كلها كانت حلوة النهاردة، بس الايس كريم ما كانش احسن حاجة، كانت في احلى من كده. يا رب الفيديو يكون عجبكم، متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وانتظرونا في فيديوهات تانية كتير. سلام.